السلام عليكم. في هذا الفيديو هادي غادي نشوفوا العروض والاثمنه ديال هيونداي اكسنت بمناسبه فصل الخريف. بالنسبه لهيونداي اكسنت راه كتجي في بواطه فيتاس مانويل وكذلك في بواطه فيتاس اوتوماتيك. اولا غادي نبداو بالهيونداي اكسنت اللي عندها بواطه فيتاس مانويل. اول فينيسيون في البواطه فيتاس مانويل هي لا فينيسيون الخاويه اللي ما فيهاش تجهيزات. بالنسبه لهاد لا فينيسيون هادي كتسمى تراكتيف. المحرك ديالها ديزل مازوت، القوة ديالو 115 حصان. معدل الاستهلاك هو 4.4 لتر لكل 100 كيلومتر. السيارة فيها 6 ديال الخيل. الضريبة ديالها هي 700 درهم في العام. البواطة فيتاس كما قلنا راها مانويل فيها 6 ديال لي فيتاس. بالنسبة للتجهيزات كما قلنا هاد لا فينيسيون هادي راه ما فيهاش تجهيزات، هي لا فينيسيون غادي نعتبروها الخاوية. بالنسبة للثمن ديالها هو 164 ألف درهم، يعني 16 مليون و 80 الف ريال هو الثمن ديال هاد السيارة هادي. بالنسبة للناس اللي كيفكروا ياخدوا هاد السيارة هادي بالتقسيط ولا بالقرض، راه كاين واحد العرض اللي فيه التقسيط. العرض هو هذا كما كتشوفوا هنايا، عندكم اكسنت وعندكم المبلغ الشهري اللي هو 966 درهم في الشهر، وعندكم هنايا 0%، يعني كاين إمكانية أننا نستافدوا من قرض نسبة فائدة ديال 0%. بالنسبة لهذا العرض هذا راه ما محددينش فيه مدة القرض وما محددينش فيه كذلك التسويق. ندوزو دابا لا فينيسيون الثانية، هي لا فينيسيون اللي فيها نص ديال التجهيزات، نعتبروها نص عامرة. بالنسبة لهاد لا فينيسيون هادي كتسمى انفونتيف. المحرك ديالها حتى هو مازوت ديزل، القوة ديالو هي 115 حصان. معدل الاستهلاك 4.4 لتر لكل 100 كيلومتر. السيارة فيها 6 ديال الخيل. الضريبة هي 700 درهم في العام. البواطة فيتاس كما قلنا من قبل راها مانويل فيها 6 ديال لي فيتاس. وبالنسبة للتجهيزات هاد لا فينيسيون هادي فيها نص ديال التجهيزات. الثمن ديالها هو 185 ألف درهم، يعني 18 مليون ونص هو الثمن ديال هاد السيارة هادي. ندوزو دابا لا فينيسيون الأخرى، هي لا فينيسيون الثالثة في البواطة فيتاس مانويل، لا فينيسيون العامرة اللي فيها تجهيزات كاملين. بالنسبة لهاد لا فينيسيون هادي كتسمى سيدوكتيف. المحرك ديالها حتى هو مازوت، القوة ديالو 115 حصان. معدل الاستهلاك هو 4.4 لتر لكل 100 كيلومتر. السيارة فيها 6 ديال الخيل. الضريبة هي 700 درهم في العام. بالنسبة للبواطة فيتاس كما قلنا راها مانويل فيها 6 ديال لي فيتاس. هاد لا فينيسيون فيها تجهيزات كاملين، غادي نعتبروها هي دوبسيون، والثمن ديالها هو 206,000 درهم، يعني 20 مليون و6000 درهم، يعني 120 ألف ريال، 20 مليون و120 ألف ريال. هادي هي لا فينيسيون العامرة كما قلنا. بعد ما تعرفنا على السيارات اللي عندهم البواطة فيتاس مانويل، دابا غادي ندوزو للسيارات اللي عندهم البواطة فيتاس اوتوماتيك. اول فينيسيون في البواطة فيتاس اوتوماتيك هي واحد لا فينيسيون اللي ما فيهاش تجهيزات، هي الخاوية، كتسمى اتراكتيف. المحرك ديالها مازوت، القوة ديالو هي 115 حصان. معدل استهلاك ولا 5.3 لتر لكل 100 كيلومتر. الا لاحظتوا راه معدل الاستهلاك تزاد في البواطة فيتاس مانويل كيكون الاستهلاك قليل، ولكن في البواطة فيتاس اوتوماتيك راه الاستهلاك كيتزاد. هنا الاستهلاك داز من 4.4 ل 5.3 لتر لكل 100 كيلومتر. السيارة فيها 6 ديال الخيل، ضريبة 700 درهم في العام. البواطة فيتاس راها اوتوماتيك فيها 6 ديال لي غابور. التجهيزات الحديثة كما قلنا هاد لا فينيسيون هادي فيها تجهيزات قليلة، هي لا فينيسيون الخاوية، والثمن ديالها هو 180 ألف درهم، يعني 18 مليون هو الثمن ديال هاد السيارة هادي. ندوزو دابا لا فينيسيون اللي فيها نص ديال التجهيزات. بالنسبة لهاد لا فينيسيون هادي كتسمى انفونتيف. المحرك ديالها مازوت ديزل، القوة ديالو 115 حصان. معدل استهلاك 5.3 لتر لكل 100 كيلومتر. السيارة فيها 6 ديال الخيل. الضريبة هي 700 درهم في العام. والبواطة فيتاس اوتوماتيك فيها 6 ديال لي غابور. والتجهيزات الحديثة كما قلنا هاد لا فينيسيون هادي فيها نص ديال التجهيزات.
والثمن ديالها هو 200 ألف درهم، يعني الثمن ديالها هو 20 مليون و1000 درهم. ندوزو دابا لا فينيسيون العامرة في البواطة فيتيس اوتوماتيك. بالنسبة لهاد لا فينيسيون هادي كتسمى سيدكتيف. المحرك ديالها مازوت حتى هو 115 حصان القوة ديالو، معدل استهلاك 5.3، فيها 6 ديال الخيل، الضريبة 700 درهم، البواطة فيتيس اوتوماتيك. والتجهيزات كما قلنا هاد لا فينيسيون هادي فيها التجهيزات كاملين، هي لا فينيسيون العامرة وهي توت اوبسيون. والثمن هو 222 ألف درهم، يعني 22 مليون و2000 درهم هو الثمن ديال هاد السيارة هادي. بالنسبة لهيونداي اكسنت راه كتجيب واحد المجموعة ديال النقاط الإيجابية. أول نقطة إيجابية في هاد السيارة هادي هي قوة المحرك اللي هي 115 حصان، وهذا المحرك هذا كيتغلب صراحة على المنافسين ديالها اللي غالبا كتلقى عندهم واحد 95 حصان 85 حصان، ولكن بالنسبة لهيونداي اكسنت فالمحرك عنده قوة كبيرة 115 حصان. النقطة الإيجابية الثانية هي الصيانة ولا لونتروتيان ولا الإصلاح ديال هاد السيارة هادي. كما كتعرفوا غالبا في الإصلاح كنحتاجو باش نعرفوا واش كاينين لي بياس ولا لا، واش موجودين، واش الثمن ديالهم غالي ولا رخيص. بالنسبة لهاد السيارة هادي فهي كتنتمي ولا لا مارك كتنتمي لهيونداي جروب، هيونداي موتور جروب. بالنسبه لهذا الجروب هذا راه فيه كيا وفيه هيونداي كذلك. بالنسبه للبيس ديال هذا الجروب هذا موتور جروب هيونداي موتور جروب راه موجود في السوق المغربي، والاثمنه ديالو هي اثمنه مناسبه ماشي غاليه. وهذا من جهه، من جهه اخرى كما قلنا راه هاد لي بياس كيكون مشترك ما بين كيا وهيونداي، وإلا ما كانتش لا ميزون ديال كيا مثلا قريبه ديال هيونداي قريبه لك راه ممكن تاخذ البياس من عند الشركه ديال كيا. النقطة الإيجابية الثالثة كذلك هي معدل الاستهلاك اللي منخفض، اللي هو 4.4 لتر لكل 100 كيلومتر. هذا معدل الاستهلاك هذا خاص بالبواطة فيتيس مانويل، وبالنسبة للبواطة فيتيس اوتوماتيك راه معدل الاستهلاك كيتزاد. ونشوفوا دابا النقاط السلبية ديال هذه السيارة هذه. النقطة السلبية هي الثمن. رغم ما يشاع على أن هذه السيارة هذه راه الثمن ديالها مناسب وما مرتفعش، ولكن إلا جينا نقارنوها مع المنافسة ومع الايجابيات والسلبيات ديالها راه الثمن ديالها طالع، بحيث ان لا فينيسيون الرخيصه هنايا هي لا فينيسيون اللي ما فيهاش تجهيزات راه كتسوى 164 الف درهم، 16 مليون ونص. وهذا الثمن هذا بدون ذكر واجبات التسجيل وبدون ذكر الصباغه ميطاليزي، يعني هذا الثمن راه باقي كتزاد عليه واحد 8000 ولا 9000 درهم، يعني غادي يوصل تقريبا لواحد 17 مليون. هذه لا فينيسيون الخاويه، في حين لا فينيسيون العامره في البواطه فيتيس اوتوماتيك توصل 22 مليون. وكما قلت من قبل هذا الثمن هذا راه طالع بالمقارنه مع المنافسات ديال هيونداي اكسنت، وكذلك بالمقارنه مع القدره الشرائيه ديال المستهلك المغربي. بالنسبه للنقطه السلبيه الثانيه كذلك هي التجهيزات، بحيث ان لا فينيسيون مثلا اللي كتسوى 16 مليون ونص تجيب واحد العدد قليل ديال التجهيزات. غادي نلقاو فيها تكييف يدوي ولا كليماتيزاسيون مانويل، غادي نلقاو فيها انظمه الثبات من بينها لا بي اس، غنلقاو فيها نوافذ اوتوماتيكيه ولا النوافذ الاماميه والخلفيه راها الكتريك، وعندنا بلوتوث. تقريبا هذه التجهيزات اللي كاينه، ما فيهاش ريغولاتور ليميتور دو فيتاس وما فيهاش واحد المجموعه كبيره ديال التجهيزات ما كايناش. وهذه نقطه سلبيه. بالنسبه للنقطه السلبيه الثالثه كذلك هي خاصه بلي زيرباك، حيت ان هاد السياره هذه كتجيب جوج ديال لي زيرباك فقط، ليرباك ديال السائق وليرباك ديال الراكب. كيف ما بغات تكون لا فينيسيون لي زيرباك كيكونوا عندها غير جوج ديال لي زيرباك، في حين ان المنافسات ديالها كيجيو بستة ديال لي زيرباك. وهذه نقطه اللي خاص هيونداي اكسنت تشتغل عليها باش تحسنها مستقبلا. بالنسبه للاثمنه والعروض اللي شفناها راه خاصه بالتاريخ الحالي، ممكن تغير هذه الاثمنه هذه مستقبلا. هذا من جهه. من جهه اخرى بالنسبه لهذه الاثمنه هذه ما داخلش فيها واجبات تسجيل السياره ولوحه ترقيم وليماتريكولاسيون اللي كتحتاج واحد المبلغ ديال 6245 درهم. بما ان هذا الثمن ما دخلاش فيه الصباغه ميطاليزي، حيت انني الا خديت سياره في صباغه ميطاليزي كيخصني نخلص الثمن ديال الصباغه ميطاليزي اللي هو 4000 درهم، يعني المبلغ اللي غادي يتزاد ما بين الماتريكولاسيون والصباغه ميطاليزي هو 10245 درهم.
يعني 1 مليون غادي تزاد غير ديال لي ماتريكولاسيون وديال الصباغه ميطاليز. وفي النهايه الاخوان، الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا ليها لايك، وبالنسبه للناس اللي مازال ما اشتركوش في القناه يشتركوا في القناه باش يوصلكم جديد العروض والتخفيضات الخاصه بشركه السيارات. والسلام.